اقول لك انا مليت من ابوك، شوف لي صرفه وياه، لو هو بالبيت لو انا. خوش؟ عشان انا رايحة لاهلي، وانت عود من تطرد ابوك انا اجي. انا مرتي احبها وجهالي منه، ابوي باكر عقبه ميت، بس وين اودي؟ اذبه بالشارع يعرفون العالم، اذبه بدار العجزة ما راح ينفتح الموضوع وينعرف، ماكو غير حل. هذا الشط قريب واخذه بحجة امشيه ودفعه بالشط وشمره، اذا سالون العالم اقول لهم طلع يتمشى ما ادري. ها ابوي، الله يساعدك ابوي، مشينا، خلينا نطلع نتمشى، بدي امشيك اليوم. عجب. غير انت ابوي وحبيبي، خلينا نتمشى شوية. يلا ابوي، مشينا. ابوي حسين. ابوي. قلت له راح اطلعك اونسك. اي ابوي. شو ريحه شوغه مال الشط. وين نطلع غير نقعد؟